الاخوان ديالي، واحد السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم فيديو جديد وشقة جديدة من طبيعة الحال. شقة اليوم الاخوان ديالي شقة زوينة بزاف وتستحق انها نديروا عليها فيديو ونعرضوها للناس من اجل البيع ديالها من طبيعة الحال. الشقة الاخوان ديالي المساحة ديالها 70 متر مربع، كتوجد في الطابق الثاني، مشمشة وجات على الشارع. فيها 3 ديال الغرف، صالون كبير، مطبخ مجهز، حمام متكامل، séjour و balcon. شقة يعني جميلة كيف ما كتشوفوا، ولكم الحكم. نتمنى في التعليقات تقولنا الرأي ديالكم. شقة إلا كانت زوينة نقولوا زوينة، خايبة نقولوا خايبة. يعني هادشي كامل كيساهم في التطوير، وحنا راه الإشهارات مجانية وكنحطوها بكل حيادية، والجزاء ديالنا راه هما نتوما المتابعين. كنتمنى تجازيونا يعني ب j'aime، تعليق، سواء كان إيجابي سواء كان سلبي. هذه قناتكم، نتمنى حنا نكونوا عند حسن الظن ديالكم، والجزاء ديالنا راه بطبيعة الحال هو هما نتوما اللي غتطلعونا، نتوما هما اللي غتهبطونا. يعني كنتمناو تكون فهمتوا ال message الاخوان ديالي ودعمونا، لان الاشارات مجانيه والدعم الوحيد هو ديالكم نتوما. اذا كيف ما قلت لكم هاد الشقه راه ممتازه، المساحه ديالها هي 70 متر مربع، كتوجد في الطابق الثاني، مشمشه وجات على الشارع، شارع كبير من طبيعه الحال. فيها 3 الغرف، صالون كبير، مطبخ مجهز، حمام متكامل و séjour، balcon كذلك. الثمن للإخوان ديالي هو 43 مليون قابلة للتفاوض. الشقة قريبة للمرافق العمومية، سواء مساجد، محلات تجارية، محلات كبرى، يعني ذات ماركات عالمية. ما تلقاش مشكل في النقل. بالنسبة للمساجد ما تلقاش مشكل، مدارس عمومية خصوصية ما كاينش المشكل، قريبة من الصيدليات، قريبة من كل ما يلزم. اللي عجبته الشقة مع اللي اتصل برقم الهاتف ديال صاحب الشقة اللي هو 0691 57 26 18. واللي عنده شي إشهار وبغى يحطو في القناة فمرحبا بكم، عليكم إلا اتصلوا بواتساب القناة اللي هو 06 74 47 56 53. نتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم. إلى ذلك الحين أقول لكم إلى اللقاء، ونلتقي في فيديو قادم بحول الله.